كم عدد اسنان القط؟ كم عدد اسنان القط؟ 28. قد؟ 28. ما مر عليهم، ما اعرف. ما عندي علم. 28. ما عنده. ما عندك جواب؟ ها ايش قد؟ ها ما اعرف، يمكن 21. 21؟ اي 20. 20؟ 20. 23. 15. 15. بس القطعة 15 ليش؟ غير؟ غير عادي. زوجتك؟ اي. زوجك؟ اي إن شاء الله. زوجتك؟ اي. ايش فيك ما حمشلب بالثاني؟ مو هي خطيه، ما بتصدق. راح ينهزم والله. تمام. السؤال الثاني زين، يوجد حيوان مفترس، يوجد حيوان مفترس إذا أصابه الجوع أكل صغاره، من هو يا حيوان هذا؟ أوقف تشبيك، راه شاطر يرفع اصبر. ها الأسد؟ الأسد يا حقه يما. هو شيء، هو اكو بعد، هو نوع من انواع الاسود. فهد؟ الضبع. الضبع؟ الضبع. عافية. نمر. فهد. اللبوة. اللبوة؟ سلمي عليها. انا اقول القط البري. القط البري؟ الضبع. الضبع؟ القط. سبحوا. على الاغلب الضبع. قط بري؟ ايش قالوا؟ الضبع. ضبع كمان. صحيح. النمر، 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 وين اكو ضبوع؟ وين اكو اسد؟ يا حق، يا حق، يا حقه. تقوي. السؤال الثالث، السؤال الثالث، يتم ترتيب وتصنيف الدول العربية من حيث المساحة، فما هي الدولة الأصغر مساحة؟ الكويت؟ أنا أقول البصرة. شنو السؤال؟ لا أنت وين كنت؟ لا بس شنو أصغر دولة عربية؟ من حيث المساحة. لبنان. لبنان؟ لبنان.